أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم، ومرحبا بكم مرة أخرى على قناة سات فور كيتيوب. أخوكم عبد الله كيتمنى لكم فرجة ممتعة من خلال هاد الشروحات اللي غنقدم لكم على قناتنا. اشتركوا بها وفعلوا الجرس. نبداو على بركة الله الدرس ديالنا ديال هذا النهار. كيف ما كتعرفوا الإخوة الكرام والأخوات، إلا بغاو يمشوا يدخلوا ال fibre optique، يعني الألياف البصرية ديال اتصالات المغرب، لازم يطالبوا بواحد المسألة مهمة اللي هي ال point d'accès أو ال répéteur أو l'extender. من بين هاد les points d'accès كاين عندنا الهواوي ال A3X، هو هذا، او ال AX3. كيف ما كتشوفوا الهواوي ويفي ال AX3. ف اهم حاجة فيه اللي كتميزو على الروترات هو انه كيدعم لينا الويفي 6 plus. ها هو كيدعم لينا الويفي 6، كذلك انه عنده جوج ديال المخارج ديال 1000 ميجا بايت، 1 جيجا. يعني عندنا جوج البورتات ديال ال WAN، يعني المداخل، وهادو مخارج. هنا عندنا ال reset، هذا power ديالو 12 فولت. فإلا بغيتي تكونفيغوري كاينين جوج طرق: كاينه configuration بالكابليات، يعني بالكابلي ديال ال réseau اللي جاي من ال fibre optique، ولكن انا غنجربو على اورونج وانا عارفو خدام. يمكن لك يعني تجربو حتى على l'ADSL راه خدام. وغادي نكونفيغوريه كذلك بال câble RJ45 ديال PC، يعني غنكونفيغوري حاليا بال PC. يمكن لك تكونفيغوري حتى ب يعني الهاتف النقال او لا بالطابليت. اول حاجة الاخوان، خاصكم تعرفوا على انه الا جاكم بالكود وما عرفتوش الكود، يعني ديال ال password باش تدخل او ال user، خاصك تبقى مرك هنا باش دير ليه ال reset. هاد الثقبه هادي ها هي ال reset، يعني اعاده ضبط المصنع. ولكن شوفوا معايا الاخوان هنا، لاحظوا معايا هنا البوله شاعله. ملي غادي نبقى مرك بهذا الشكل، غادي ندخل على الثقبه وغادي نورك مزيان، غطفى. ها هي دابا طفات. ملي طفى نحيد يدي، ها هو حيدتو، غنحطو هنا وغادي تروديمارا وغادي دير لينا مرة اخرى بوله حمراء، غادي يشعل. ما يعطيناش بوله خضراء لحقاش ما مدخليش لينا انترنت، وكذلك ما مكونفيغوريش، يعني ما دايرينش ليه الاعداد. من بعد الاخوان غادي ندخلوا الكابليات. اول كابلي غادي نديروه هو ديال PC، يا اما نديروه هنا ولا هنا، هادو هما المخارج. مثلا انا نديروه هنا. اما الكابلي ديال ال réseau يمكن لك ديروه هنا او لا ديروه هنا، فين ما عجبك راه غيعطينا الانترنت. انا غنديرو مثلا هنا، ها هو دخلته هنا. غادي نحط سيدي الروتر وغادي نمشيو دابا الى الحاسوب، وغتشوفوا هاد البوله ملي غادي نكونفيغوريه راه غتولي خضراء. تبعوا معايا الاخوان. فاول حاجة الاخوان غادي نمشيو للمتصفح كيف ما كتشوفوا باش نديروا الاعداد ديال هاد point d'accès. نضغطوا على 192.168.3.1 ثم enter. غادي تخرج لنا هذه الواجهه. كاينه اول حاجة اللغه، تختار اللغة اللي عجبك: العربيه، الفرنسيه، الانجليزيه، الاسبانية، الايطالية، البرتقيزيه، النيدرلاند، الى اخره. حنا غادي نمشيو نديرو الانجليزيه، انا كنفضل الانجليزيه. هنا غادي نضغطوا على I agree، نضغطوا عليها بحال هكا، allow، ثم get started، ثم هنا create a Wi-Fi network، نضغطوا عليها بحال هكا، ثم next. وهنا كيديتيكتي لينا الانترنت عن طريق الكابل اللي ركبنا ديال هذاك الروتر. من بعد كيف ما كتشوفوا الاخوان كيعطيك هذه الواجهة فيها DHCP recommended، ما تغير والو. ال VLAN نخليه يعني désactivé، ثم next. من بعد connecting to the internet. هاد الانترنت غادي نتسناو حتى يتكونيكتا لينا بها وغادي ندوزو للمرحله. هنا يمكن لك تغير، دير اللي عجبك، مثلا دير هواوي، مثلا فوكسا، عجبتني مثلا فوكسا. مثلا ما بغيتش انا ندير كاع الهواوي، ندير انا فوكسا، مثلا فوكسا تيفي، مثلا اي اسم عجبني، مثلا فوركا تيوب، اي اسم عجبني، اللي عجبك ديرو اللي بغيتي. هنا ال password، دير شي password عجبك، مثلا دير 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 في الاخر، راه weak، ضعيف. انت الا بغيت ديرو strong راه غدير مع الحروف، غدير معاه بزاف ديال الحوايج. هذا ديال الويفي، مثلا غندير الرموز، مثلا ندير arobase ولا medium، مثلا ندير شي حرف صغير غيولي مثلا مع حرف كبير غيولي strong. انا ما بغيتش انايا، لحقاش غادي نحتاجو انني ندخلو يعني في الهاتف ديالي، بغيت انا نجربو بويفي سهل. بالنسبة لل router login password، باش تدخل للروتر ملي غادي ان شاء الله يطرو démarra، دير اي password عقل عليه. مثلا انا غندير مثلا admin 1975، ها هو، لان هاد العوينة ملي كتضرب عليها راه كيبين لك. هنا next، suivant. هنا بغيتي تخلي IP 4، من الاحسن خلي IP 4، IPv 6. هنا activer هاد ال backup، هنا next. ها هو ت configura كلشي، المراحل دازو، ها هو كيترو démarra. من بعد الاخوان، ملي كتشوفوا هاد الكره ديال ال réseau، pas d'accès à internet، ملي غادي يترو démarra غيشعل لينا بالخضر. ها هو كتشوفوها، هو شعل لينا بالخضر. غتسنى واحد شويه، ها هي ولات عندنا هنا ال réseau ديال الانترنت. تسنى تقريبا شي دقيقه، في بعض الحالات راه كيتعطل عادي يعطيك الانترنت. اذا غادي نشوفوا دابا جوجل، ها هو خدم لينا بسرعه، الحمد لله، ما كاين حتى شي مشكل. كنتمنى انه يعجبكم هاد الشرح، وغادي نشوفوا شرح اخر عن طريق فقط الويفي بدون استعمال ال cable RJ 45، يعني ال RJ 45. والى اللقاء وشكرا للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.